شنو هذا؟ سيارات 2 من ادم 3. هاي الست النائبة فتحت الطريق وتجاوزت علينا. محمد 4 محمد 4. بعد هو هاي اخلاقهم يضربونا بالطابوق، شو نسوي لهم احنا؟ محمد 4 محمد 4. هاي اخلاقكم وانتم تسدوها على الاطفال. احنا نسدها على الاطفال، احنا مو ضدكم، احنا ما جايين ضدكم ست، احنا مو عيب علينا، احنا نتبع الاوامر العسكرية احنا. مو ما يمنع، احنا هذا اللي عندنا، غير اوامر عندنا. مو اصورك، انا حاصل نفسي ست، نفس ما انت قاعد تصورين انا حاصل نفسي. وقائد عملياتها لقينا بهذا الشيء. ما يظل بالعماره بعد مستحيل. والله ست احنا التصوير مالكم وراح يوصل للبرلمان اول باول، واعرضه بالشاشة وارد اشوف قائد عمليات شلون يظل، وطالعه بيان على قائد عمليات وعلى الضباط اللي وياه، كلهم ما بيهم خير ولا واحد يحترم نفسه. احنا ست ما بدينا شيء. بديكم؟ لا مو بدينا، لا ما بدينا. اخلاقيات ما عندكم. رحم الله والديك، ممنون منك، ممنون منك، ممنون منك، ممنون. مو اصورك، بس انت قاعد تتجاوزين علينا. هاي رحم الله والديك، ممنون منك، هاي اخلاقك ست. احترم نفسك. انا محترم نفسي، ما عندي. رحم الله والديك، ممنون، شكرا لحضرتك. اخلاقياتك. شكرا، هاي رحم الله والديك، ممنون منك. هاي الست النائبة تجاوزت علي وعلى السيطرة. الحكومية.